Yo yo، هلا بالربع. اليوم جينا فيديو جديد. Yo yo، هلا بالربع. اليوم جينا فيديو جديد بالتحديث الجديد تبع Call of Duty. ضافوا كثير شغلات، منها معركة الفريق، ما بعرف شو هي. هلا بنفوت بعد ما نشوف ال battle pass. هات لنشوف ال battle pass شو فيه. بيعطونا هيدا ال skin، هيدا عليه شغلات خرافية. بيرجع بيعطونا هي. هلا انا ما حاشتريها لانه الدولار عنا ب10,000 وبدك يعني خير الله مصاري لتشتريه، فحنشوفها من بعيد. عندك كده زمور او زمور بتحطه على السيارة. في عنا هاي الفرد ببلاش مجانا، فخم وحياة الله فخم، يعني شي خارق. هودي مش مهمين، حنشوف نحنا هودي اللي ببلاش لإلنا. 100 COD point وهذا ال skin مع هاي بنحط على السلاح، حلوة مقبولة. ضافوا سلاح ال Vector، ال Vector الجديد بس 25 طلقة بس، كتير قوي عن قريب. بنرجع بنجي لهون، في هيدا السلاح بيعطونا اياه ببلاش، مبين لعندي انه SCAR بس ما بعرف شو هو، مرتب مبين. هات لنروح، بيعطونا هيدا بنحط على السلاح، حلو. بيعطونا بخاخة، بخاخ، وهيدا السلاح بيعطونا اياه، هيدا جديد سلاح كتير منيح وحلو، وحسب ما سمعت انه ثابت و يعني بتقوس بيكون ثابت. هاي بتمنى انه تكون وصلت الفكرة، مع انه ما بعتقد. ضافوا هاي الساعة بتعطيك خريطة، الخريطة المصغرة، منيحة ومنيحة يعني. ما بعرف شو هاي بس بعتقد انه هذا اللي بتيجي على الجنب. Fuck.